هذه الشيلة إهداء من والدتك صالحة النعيري لابنتها سارة أحمد النعيري. ألف مبروك يا هوى الأم وضناها، في التخرج حقق الله أمنياتك. سارة يلي ما حد في مستواها، ناجحة ومتخرجة بكامل صفاتك. ألف مبروك يا هوى الأم وضناها، ألف مبروك يا هوى الأم وضناها، في التخرج حقق الله أمنياتك. سارة يلي ما حد في مستواها، سارة يلي ما حد في مستواها، ناجحة ومتخرجة بكامل صفاتك. الشهادة في يمينك ما خذاها، والوشح زاهي ومزين عباتك. ناجحة ومتخرجة من كليتها، في مجال الطب دكتورة بذاتك. طب الأسنان الشهادة محتواها، طب الأسنان الشهادة محتواها، نلتي أجمل حلم يا سارة بحياتك. الفخر والمجد في حفل اكتباها، الفخر والحفل في مجد اكتباها، والكرم والطيب من أبرز سماتك. أمك اللي من الفرح زايد غلاها، صالحة بنت النعيري يا غلاتك. الثناء والفضل بعد الله لياها، سر التفوق في يا عسى الأفراح دوم تحتويها، يا عسى الأفراح دوم تحتويها، والله لا يحرمك منها في حياتك. ألف مبروك يا هوى الأم وضناها، في التخرج حقق الله أمنياتك. ألف مبروك يا هوى الأم وضناها، في التخرج حقق الله أمنياتك، في التخرج حقق الله أمنياتك.